بسم الله الرحمن الرحيم فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب إذ نادى وهو مكظوم لولا فاجتباه ربه فجعله من الصالحين لولا فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك
وما هو إلا ذكر للعالمين. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا